الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسرنا أن أشارك في هذا المؤتمر أو في هذه الندوة بورقة تحمل عنوان عريض، ولكننا نحاول أن نختصر حول نقاط محددة. فالورقة جاءت بعنوان واقع سوق العمل وهيكل العمالة في منطقة إفريقيا جنوب الصحراء، دراسة حالة دولة تشاد. ونعلم الحضور الكريم أن من المؤكد اليوم بأن الحركة الاقتصادية باتت مهمة أكثر من أي وقت مضى، لما للاقتصاد من دور مهم في كافة مناحي الحياة التعليمية والثقافية والاجتماعية والتكنولوجية. ومحور الحركة الاقتصادية يتمثل في عنصر العمل، ذلك أن المورد البشري هو الكفيل بتحريك كافة الأمور التي تفضي إلى النجاح. لذا تأتي هذه الدراسة لتسلط الضوء على سوق العمل في إفريقيا جنوب الصحراء، هذه المنطقة الواعدة التي تتميز بمواردها الطبيعية الهائلة وموردها البشري الشاب. وهذه الموارد سواء الطبيعية منها والبشرية التي لم تستغل بالصورة المطلوبة حتى اللحظة بفعل عوامل سياسية ومالية وأخرى إدارية. فتم تقسيم هذه الورقة إلى 3 محاور رئيسية، وهي كالتالي: المحور الأول يتضمن الإطار العام للدراسة، أما المحور الثاني هو الإطار النظري للدراسة والذي تمثل في مفهوم العمالة والهيكلة في منطقة الدراسة، والمحور الأخير واقع العمل في منطقة الدراسة. طيب، تتمثل مشكلة هذه الورقة حول التساؤل الرئيسي الذي جاء في مضمونه: ما واقع سوق العمل وهيكل العمالة في منطقة إفريقيا جنوب الصحراء؟ وانبثقت من هذا التساؤل أسئلة فرعية، وهي كالآتي: ما هو واقع سوق العمل في منطقة الدراسة؟ ما واقع هيكل العمالة في منطقة الدراسة؟ وما هي العوامل والخصائص التي تميز العمالة في منطقة الدراسة؟ هدفت هذه الدراسة إلى تسليط الضوء على واقع سوق العمل وهيكل العمالة في القارة السمراء عموما، وفي منطقة جنوب الصحراء على وجه الخصوص. وإجمالا هدفت الدراسة إلى الآتي: تشخيص واقع سوق العمل وهيكل العمالة في منطقة جنوب الصحراء، وبيان العوامل المؤثرة على سوق العمل في هذه المنطقة، ووضع إطار علمي وعملي للارتقاء بالعمالة في منطقة جنوب الصحراء. وتعد أهمية هذه الدراسة في أنها تهتم بالعنصر البشري، وعنصر البشر يعد من الأمور الواضحات للعيان في أهميتها، باعتبار أن المورد البشري له مكانة في مختلف الأصعدة. وعليه يمكن إجمال أهمية هذه الدراسة في الآتي: 1. بات العنصر البشري اليوم هو العامل الوحيد للمنافسة بين منظمات الأعمال، تماما كمنظمات العامة كذلك. الأهمية الثانية: تحتل إفريقيا منطقة الدراسة مكانة مرموقة في توفر العمالة، إلا أن سوق العمل يحتاج لكثير من الجهد ليواكب الواقع. من الأهمية كذلك الاتجاه العالمي نحو تقنين العمل من خلال زيادة المعرفة والمهارة وتقليل العمالة. واتبع الباحثان في هذه الدراسة المنهج الاستدلالي والمنهج التحليلي
تصل في النهاية هذه الدراسة إلى نتائج مهمة، وهي كالآتي: إن سوق العمل في منطقة الدراسة يتميز بالوفرة في الأيدي العاملة القادرة على العمل في مختلف المناطق في منطقة جنوب الصحراء، وخاصة في دول وسط إفريقيا. أظهرت الدراسة إلى أن العاملين في آه، منطقة الدراسة ظلت الفرص أمامهم ضئيلة في غالب الأحيان، وهذا واضح. النتيجة الثالثة: أكدت الدراسة أن منطقة جنوب الصحراء تتمتع بعدد هائل من فئة الشباب، مما يؤثر إيجابا على وفرة الأيدي العاملة. النتيجة الرابعة: يرتبط الطلب على العمل بعوامل عدة، أهمها مستويات الأجور الحقيقية، والطلب على المنتج، وأسعار المنتج، وعوامل الإنتاج الأخرى. النتيجة الخامسة: يعاني أفراد الأسر في سن العمل من المعوقات نتيجة انخفاض مستوى التحصيل العلمي في منطقة الدراسة، نقصد هنا منطقة جنوب الصحراء، وكذا انخفاض الأجور للعاملين. والنتيجة الأخيرة: أظهرت الدراسة أن استيعاب قطاع الزراعة لعدد كبير من العاملين ساهم كثيرا في تقليل نسبة البطالة بمنطقة الدراسة. وعليه أوصت الدراسة بالنقاط التالية: واحد، على دول المنطقة صياغة قوانين استثمارية محفزة لأرباب العمل بغية فتح مجال أوسع للاستثمارات الأجنبية. اثنين، دعم القطاع الخاص ماديا وفكريا في دول جنوب الصحراء. ثلاثة، التركيز على التعليم المهني لاستيعاب أكبر عدد من الشباب في المجالات الفاعلة بسوق العمل. وأخيرا، دعم قطاع الزراعة بالآلات المتطورة والبذور المحسنة لاستغلال المساحات الكبيرة المتاحة، بما أن هذا القطاع ساهم كثيرا في تقليل البطالة بالمنطقة. هذا، وأشكركم على حسن الاستماع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.